السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله كامل يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا في هذا فيديو جديد متنوع من الاول حتى للاخر. بديت لكم هكا بالقضيه تاعي تاع شهر نوفمبر، يعني كامل واش قضيتو الضروريات كامل راني رايحه نشاركها معكم وتشوفوها ان شاء الله تستفادوا كامل منها. هذه هي اهم يعني الاشياء اللي تحتاجها اي يعني اسره، هذه هي الضروريات اللي تحتاجها. ومن بعد هذاك الشيء الزايد يعني يجي من بعد ما نشريو الضروريات كي تبقى هذيك الميزانيه نقدروا نتصرفوا يعني في الكماليات. هذا مكان فيديو متنوع حبيباتي كما راكم تشوفوا من الاول حتى للاخر، فيه همسات وصفات حصريه من بيتي ان شاء الله نبارطاجيهم معكم وتستفادوا منها يا الغاليات. نقولوا بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله ونبداو مع بعض في محتوى الفيديو. بالنسبه ثاني لمعرض الكتاب السمانه اللي فاتت البنات انا كنت رحت نهار الخميس، يعني الخميس هذه اللي جازت كان هذاك هو اول يوم. الافتتاح كان بلا ربعه، والخميس انا رحت شريت كتب من أروع ما يكون، ثلاثي خطير. بإذن الله نشارككم المحتوى تاع هذه الكتب وإن شاء الله تستفادوا منه. تبعوا فقط الفيديو حتى للآخر. نقول لكم ما تنسونيش يا الغاليات بالجام بالبارتاج حبيباتي فضلا منكم، بهذاك التعليق الحلو الطيب من قلوبكم الطيبة. ونقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ونبداو مع بعض محتوى الفيديو. بالنسبه للرافيطايمه حبيباتي تاع شهر نوفمبر شاركتكم الضروريات، يعني الضروريات اللي تحتاجهم اي وحده في بيتها. عندي الزيت، شريت الزيت العاديه وشرينا زيت الزيتون. انا زيت الزيتون راهي خلصت لي على بها اللي شريناها. وزيت الزيتون البنات بالنسبه طريقه الاحتفاظ تاعها تكون تحت البوتاجي، يعني لازم تخبيوها في مكان مظلم. عندكم القرعه اللي تستعملوها تكون فوق البلان دو طرافاي، يعني تفرغوا منها غير بشويه. هذه هي الطريقه يعني تاعي انايا تاع الاحتفاظ بزيت الزيتون. كيما هكا لو كان تقعد لي صدقوني عامين على بعضهم ما يصرى لها والو، تبقى على حالها. بالنسبه للشيء الاخر البنات عندكم السكر، الفارينه، عندكم القهوه، لي بات اشكال وانواع، يعني كل واحد واش يحب يشري. التليتلي كيما نقولوا المقارونه سباغيتي. الطعام تاني ضروري. انا ديما الطعام عندي نشري تاع عمر بن عمر، هذاك رقيق تاني هايل والخدمه تاعو ما شاء الله تعجبني، يجيني كل حبه وحدها. راني شاركت معكم الطعام من بعديس تشوفوه كيفاش جاني، يجيني الله يبارك يعني على حبه. وشوا تاني عندكم القهوه، السكر راني قلت لكم عليه. هنا شريت تاني المايونيز، الكيتشاب، الموتارد، شريت المايس، شريت باطا صغيره تاع الطون. عندكم السمن، انا السمن صراحه ديما موجود عندي في الدار. كاين اللي ما يشريوهش يكتفيو بالزيت، انا السمن نحبو بزاف يكون في الدار. كاين اطباق تقليديه كيما نقولوا لي صوص بلانش، هذوك يحتاجوا هذيك المغرفه الصغيره تاع السمن. شوفوا حبيباتي بالنسبه للتيزان هادو، لي هادو روعه ننصحكم بهم، راني قاعده نشارك فيهم معكم. هايلين، انايا راني نستعملهم يعني طول في الشتاء نستعمل هاد لي تيزان. حتى طريقه الاستعمال تاعهم البنات يعني كيما نقولوا تجي براتيك هكا، تستعملوهم بكل سهوله. تقطعوا فقط الساشي تحطوها في الماء يكون يغلي وهذا ما كان. بالنسبه للسعر تاعهم بين 30 الف حتى ل 40 الف، يعني نتوما واش شريتوا. انا شريت تاع النعناع، شريت تاع الزعتر، وشريت نتاع الكركدي، وكانت عندي في الدار ديجا تاع الزنجبيل. هذه هي يعني العولة الضرورية، الرافيتايمة يعني الضرورية تاع شهر نوفمبر اللي شريتها. بالنسبه للزبده والمارغرين هذوك الفرامج كامل، تاني نشري هكا الباتي الكاشير نحطه في الفريجيدار، يعني ما حبيتش نعاود نجبدو ونزيد نشاركو معكم. المهم انا شاركت معكم كامل الضروريات اللي شريتهم لشهر نوفمبر، ان شاء الله تستفادوا منها كامل حبيباتي. نروحوا دركيتك للديترجون. بالنسبه للديترجون اللي شريته شريت هذا ادوريس البنات، هذا معطر الاقمشه. من بعد نستعملوا ان شاء الله وتشوفوه معايا ونقول لكم على كامل الاستعمالات نتاعو. شريت تاني لا ليسيف هذه تاع بينغو، شريت هذاك البابي سويتو تاع كورتكس، لي ساشي تاع الكونجيلاسيون. شريت هادو تاني لي بغاس هادو تاع السيلان هادو اللي يحكوا، ما على باليش كيفاش اسمهم. شريت تاني صابون تاع الحجره، كان عندي سيدو هذاك زدت شريت تيست. انا تيست البنات صراحه الرغوه تاعو تجي كي الحليب، توالمني بزاف في يدي على بها اللي ديما تشوفوا عندي تيست.
شريت سيدهم هذا تاني تاع جافيل رغوي، هادو لي ساكت بوبال، يعني الزوج اللي شراهم لو كون انايا ما كنتش نشريهم. الاستعمال هادو تاعهم جاي شويه صعيب، لازم تحكموا يعني ساشي وتربطوها. هادو من لي ساشي هادوك الكبار، واقيلا كي لقاهم بروموسيون شراهم، راهم يديروا غير 15000. شريت ثاني لافسول هذا تاع فورس اكسبريس، زوج منه. شريت ايزيس تاع الماعن، بغيلاكس هذا تاني لافسول تاني هايل، الاخضر هذاك راني نستعمل فيه البنات، يخلي لي واحد الريحه في الدار ما شاء الله. هذا ايزيس تاني تاع الماعن، سائل الاواني يعني عادي. هادو لي لافيت هادو تاني اللي نغسل بهم الماعن. بالنسبه للبنات لهاد النشافه اعزكم الله راهي دوبل فاس. لا فاس هذيك اللي مخططه راكم تقدروا تستعملوها كيما نقولوا مع الاول كي تكونوا تسيقوا، هي تحك لكم الارضيه يعني قاعده كيما لافيت، تحك لكم الارضيه. كي تجيو تنشفوا الارض نتاعكم تستعملوا لا دوزيام فاس. هذه هي هاد النشافات هادو ميكروفيبر راهم جايين دوبل فاس، يعني فاس تحكوا بها الارض، ولا فاس الاخرى تعاود تنشف لكم. هذا مكان. وهاد المشتريات كامل البنات راهي جاتني بسعر تاع 1,500,000. هذه هي يعني الضروريات اللي كامل شريتها وتقاسمتها معكم تاع شهر نوفمبر. جيت معكم دركا حبيباتي رايحه نبارطاجي معكم الوصفه هذه تاع الفلان باتيسي، ولا فلان باتيسيير هذا تاع المقاهي. نديرو معكم بطريقه رائعه البنات، صدقوني يدوب في اليد قبل ما يوصل للفم. بنتو خرافيه، خاصه الناس اللي راهم يصوموا يعني هاد الايامات. بزاف بزاف ناس راهم يصوموا، مازال يجينا شهر يعني رجب للصيام، وشهر رمضان بربي ان شاء الله رايحين تحتاجوا هاد الوصفه بقوه. نشاركها معكم ان شاء الله بادق التفاصيل، وان شاء الله تستفادوا منها. الفلان باتيسيير هذا البنات رايحين نبداو بلا بات سابلي هذه اللي استعملت فيها انايا 125 غرام تاع مرغارين، تكون طريه بدرجه حراره الغرفه، ضروري جدا انها تكون طريه. استعملت 3 مغارف كبار تاع سكر غلاسي كيما راكم تشوفوا. والمرغارين هذيك البنات انا زدت لها 2 مغارف كبار تاع زيت، مع رشه تاع ملح ضروريه، مع مغرفه صغيره تاني تاع قهوه لافاني. ندخلوا كلش في بعضه، السكر هذاك مع المرغارين. لهنايا ضفت لهم بيضه كامله، نبقاو نخلطوا فيها حتى نتحصلوا على خليط يكون متجانس وكريمي، والزبده هذيك تولي لنا بيضه. في هاد المرحله نضيفوا الكاس الاول تاع الفارينه، ونضيفوا معاه على راس المغرف تاع القهوه خميره كيميائيه، يعني خميره الحلويات على راس المغرف تاع القهوه. هذا مكان. ونبداو نشيحوا في لاباط نتاعنا حتى نتحصلوا على اون بات سابلي. كما تعرفوا لاباط سابلي ما تكونش ناشفه وما تكونش طريه بزاف. هذه هي البنات، هذه هي المقادير المضبوطه يعني تاع العجينه هذه. شوفوا حبيباتي راني نبقى نجرب ونعاود في الوصفه عده مرات باش نوصل للنتيجه النهائيه ونبارطاجيها معكم. يعني الحاجه كي نعطيها لكم مستحيل يعني ما تصلح لكمش باذن الله، مستحيل ما تصلح لكمش الا اذا نتوما ما تبعتوش نفس المراحل اللي تبعتها انايا. هذا مكان. لهنايا كما راكم تشوفوا شفتوني ضفت الخميره الكيميائيه لاني نسيتها في الاول. لهنايا يعني وليت ضفتها فقط في العجينه وعاود دخلتها في بعضها. بالنسبه للعجينه البنات حاولوا ما تعجنوهاش، يعني دخلوها فقط في بعضها باطراف الاصابع. هذا مكان. جيت لهنايا حبيباتي جبت البابي كويسون، نحل فوقو العجينه كيما هكا لاباط سابلي هذه كيما هكا كيما راكم قاعدين تشوفوا، يعني على حساب المول اللي رايحين تستعملوه. انا هنايا ما استعملتش مول دائري، استعملت المول هذا المستطيل كيما راكم قاعدين تشوفوا. لهنايا القاعده تاعو راهي تطلع يعني تتنحى. نحلوا لاباط سابلي تاعنا ونكيلوها على حساب المول اللي رانا رايحين نستعملوه بهذه الطريقه. من بعد نجيو نقلبوها مباشره في البلاطو كيما هكا كما راكم قاعدين تشوفوا، يعني بكل سهوله. كي تحلوها هكا فوق البابي كويسون رايحه تسهل معاكم بزاف حبيباتي انكم يعني تحطوها في المول نتاعكم. هذا مكان. لهنايا جيت تقبتها بالفرشيطه كيما هكا، درت فيها ثقوب باه من بعد ما تبوطليش كي نكون نطيب فيها، ونحطها في الفريجيدار يعني ترتاح مده لا تقل على نص ساعه. على قد ما ترتاح لاباط سابلي تاعكم على قد ما تعطيكم نتيجه مليحه.
لهنايا جيت لا كريم باتيسيير البنات. شوفوا جبت لتر تاع حليب، لتر تاع الحليب مع كاس ناقص ان دوا تاع سكر. تقدروا ديروا كاس كامل تاع سكر يعني عادي جدا. حركته مليح في هذاك الحليب ونحطوه على نار تكون دليله حتى يدفى فقط، ما تخليوهش كيما نقولوا يسخن بزاف. لهنايا جبت 3 تاع بيض يكونوا بدرجه حراره الغرفه. ضفت عليهم كاس ناقص ان دوا تاع مايزينا يعني تاع النشا. هذا مكان حبيباتي نخلطوا كلش في بعضه هذاك النشا والبيض حتى نتحصلوا على خليط يكون هكا متجانس. نزيدوا نضيفوا له قيس نص كاس نتاع حليب يعني باش يزيد هذاك النشا يتحل مليح. وحاولوا يعني تخلطوا مليح بالفوي حتى تتنحى لكم كامل هذيك الحبيبات نتاع النشا. لازم كيما نقولوا يكون خليط متجانس ما فيهش تكتلات نهائيا، باه لا كريم باتيسيير تاعكم البنات تخرج لكم ليس. وعلى قد ما تكون ليس على قد ما تعطيكم نتيجه مليحه من بعد كي تقصوها. لهنايا تاني بالاستعانه بالصفايه صفيت كامل هذاك الخليط في الحليب اللي بقى لي، يعني في المجموع الحليب كامل راني استعملت لتر تاع حليب. حطوا الكاسرونه تاعكم على نار دليله مع التحريك المستمر. لازم البنات لهنا ما تحبسوش الدقيقه على التحريك، تبقاو تحركوا يعني بدون توقف حتى تتحصلوا على كريمه متماسكه كيما راكم قاعدين تشوفوا فيها. انا لهنايا دوك نجيب عطرتها يعني بعطر تاع الموز. نتوما تقدروا تعطروها بالعطر اللي راكم حابينه، العطر تاع السيترون ولا تاع لافاني ولا تاع الموز كيما درت انايا، رايح يعطيكم يعني ذوق رائع. ديروا المهم العطر اللي راكم حابينه. ندخل مليح كلش في بعضه. شوفوا الكريمه اللي تحصلت عليها ليس ما شاء الله. قلت لكم التحريك هذاك ثاني المستمر لابد منه هكا باش ما تلصق لكمش يعني في الكاع تاعكم تاع الكسرونه. وهذه هي لهنايا خرجت المول تاعي من الفريجيدار نفرغ فيه لا كريم باتيسيير تاعنا كيما هكا بهذه الطريقه. يعني هذه هي الكميه اللي رايحه تكفيكم انكم ديروا مول كيما هكا، مام المول هذاك الدائري. هذه هي الكميه اللي رايحه يعني تكفيكم فيه كيما هكا. نوصلوا يعني الكريمه تاعنا لكامل الاطراف، نسويوه مليح وندخلوه للفرن على درجة حرارة تاع 160 درجة من اللوطة، يعني لا بات سابلي باش تطيب لكم مليحة وما تتحرق لكمش. ومن بعد تشعلوا له من الفوق هذا مكان حتى يحمر وياخذ هذيك لاكوش اللي تكون حمراء من الفوق. لو كون ما توصلوش لهذيك المرحلة يا البنات ما يسماش الفلان باتيسيير تاعكم يعني راه هو صالح. انا صدقوني حبيباتي راني ندير الوصفة عدة مرات باش نوصل ونبارطاجيها معكم. اعطيتها لكم يعني بمقادير مضبوطة ناجحة. بربي ان شاء الله اي وحده ديرها بنفس المراحل اللي درتها انايا اكيد رايحه تنجح فيه. وراه جاي وقته حبيباتي، يعني رانا جايين رمضان ان شاء الله ربي يوصلنا ليه بخير وعلى خير. وتحتاجوا هذه الوصفه بقوه. هذا مكان لهنايا مع تخرجوا الفلان باتيسيير تاعكم وهو هكاك سخون. ماذا بكم تجيبوا لا جولي، ولا انا ما عنديش لا جولي ما كانتش متوفره عندي، استعملت العسل. جيتوا على كامل السطح كيما هكا بهذه الطريقه تتحصلوا على هذه اللمعه الرائعه. من بعد تحطوا الفلان باتيسيير تاعكم في الفريجيدار. مهم لازم قبل التقديم يكون متماسك مليح. تجيو تقصوه يعني كيما حابين نتوما بالطريقه اللي راكم حابينها وتقدموه يجيكم الله يبارك ما شاء الله. سورتو دركا البنات رانا على ابواب يعني كيما نقولوا اشهر اللي رانا نصوموا فيهم. جاي شهر رجب ويزيد شعبان ورمضان، اكيد رايحين نحتاجوا الفلان باتيسيير وكامل العائلات يحبوه ويموتوا عليه. هذه الطريقه ان شاء الله راهي مضمونه، تبعوها فقط يعني بحذافيرها ان شاء الله تتحصلوا على نفس النتيجه اللي تحصلت عليها اختكم. هاني قصيتو دوك تشوفوه كيفاش جا يجي الله يبارك يترعد كيما هكا. هذا هو. انا الذوق راني درتو ذوق الموز، نتوما ديروا الذوق اللي راكم حابينه. تقدروا ديروا الذوق تاع لافاني ولا تقدروا ديروا تاني الذوق تاع السيترون. نرجعوا للروتين تاعنا اليومي اللي ما كانش منه مهروب. انايا لهنايا كنت درت بروغرام لا ماشينا لافي القش تاعي تغسل جيت نحيه باه ننشرو. بالنسبه لي باني هادو البنات نجاوبكم راهم ما همش متوفرين، يعني انا ما لقيتهم حتى في مكان عم بالكم في الجرف راني ندورو صدقوني من الشوكه للشوكه وما لقيتهمش بارتو ما لقيتهمش. لقيتهم عند كنكاري واحد وخلصوا له، يعني هادو هما الزوج في البلان شريتهم انايا وبقات له وحده في الغاز. ميلو كان ان شاء الله نطيح فيهم باذن الله نشارككم المكان اللي راهم موجودين فيه. هذا مكان بالنسبه لهذا ادوريس ثاني البنات قلت لكم معطر تاع الاقمشه رائع.
باغ اكزومبل هكا تعطروا القش نتاعكم كي تكونوا تنشروا فيه، ولا لكان ما عطرتوهش وهو هكا منشور تقدروا كي تكونوا تطبقوا فيه تعطروه بهذا المعطر تاع الأقمشة. شوفوا لي غاردروب تاعكم ولا لي دريسينغ كي تحلوهم تضرب هذيك الريحة ما شاء الله. ولا مثلا كي تفرشوا لي بارور دو دغا هكا تقدروا ترشوا عليهم شويه في لي ريدو في لي فوتاي باغ اكزومبل اللي يجيو هكا مخدومين بالقماش. يعني ما شاء الله يخلي لكم واحد الريحه روعه. انا لهنا عطرته والقش هكا منشور، يعني كي دخلته بقات لي هذيك الريحه ما شاء الله. نطبق القش تاعي ونخبيه مباشره. ودركا حبيباتي رايحه نشارككم ركن القهوه تاعي واش غيرت فيه. شريت هذا البورت كابسول هذا اللي عندي شحال وانايا حابه نشريه. هذا الغونجمون هذا يا البنات روعه، يعني كي تشريوه بالنسبه للناس بيان سور اللي عندهم لي كافيتيير وعندهم وين يحطوه، والله سوبورت تاني للكافيتيير تاعكم تحطوا فوق الكافيتيير نتاعكم تجيكم روعه. من لو طافيه القجر هذا دوك نحلوا امامكم دوك نمسحوا الساع. انا هنايا مسحت نظفت يعني كامل المكان، نحيت الكافيتيير تاعي غسلت كامل هادوك لي بياس اللي فيها ونظفت لهنايا الرخامه تاعي بايا كلين بالشيفون هذا ميكروفيبر وايا كلين. زدت مسحت هاد لورانجمون هذا تاعي اللي رايحه ندير فيه لي كابسول لي ساشي هادوك تاع لي تيزان اللي كنت نعتهم لكم في المشتريات. حطيت فوقو الكافيتير تاعي كيما هكا بهذه الطريقه. وهذا هو يعني المكان اللي تحطوا فيه تخبيو يعني فيه لي كابسول تاعكم ولا لي تيزان. شوفوا ينظم لكم روعه، منظم يعني رائع. اللي عندهم ركن هكا تاع قهوه ننصحهم به. مارك هذه الفايف البنات راهي معروفه، يعني معروفه بزاف. بالنسبه للسعر تاعو شريته ب 520 البنات، ب 520. وكاين تاع دو زيتاج واقيلا يدير 680. شوفوا لما بيسك شريت مع حوايج واحد اخرين نورمالمون هذا هو السعر نتاعو حبيباتي. انا شريت هاد الرانجمون هذا من عند سوبيرات هذيك تاع الاخوه بالقاسمي. لانه كانوا من قبل مده وهما ما كانش دونك كي لقيتو شريتو. ما على باليش لكان في اماكن واحده اخرى يكون السعر تاعو اقل من هكا، الله اعلم. المهم انا شاركتكم بالسعر اللي شريت به وشاركتكم التنظيم فيه. جبت هاد لي تيزان كيما راكم تشوفوا. شوفوا البنات مام هاد لي تيزان هايلين، انايا راني مجربتهم. يعني بالنسبه للناس اللي ما يعرفوهمش لي تيزان هادو انا راني مجربتهم راهم روعه. انا شريت نتاع الكركدي عن بالكم راهو يكالمي هكا نكالمو. وشريت نتاع الزعتر، الزعتر مهم بزاف في فصل الشتاء. وشريت نتاع النعناع بزاف. وكانت عندي تاني في الدار قلت لكم تاع الزنجبيل وعندي الفيرفين. انا هادو يعني لي تيزان ما نستغناش عليهم في الصيف. شوفوا الاستعمال تاعهم يعني يجي براتيك وساهل ساهل بزاف. بقى لي هذا المكان اللي راني قاعده نشاور لكم عليه فقط. هذا بربي ان شاء الله نحط فيه لي كابسول. كي نجيب لي كابسول بربي ان شاء الله نحطهم فيه. هذا مكان. اعطيوني رايكم نتوما حبيباتي في النتيجه النهائيه. من الفوق هكا فوق يعني الغونجمون هذا حطيت الكافيتير تاعي كيما هكا. هذه هي يعني هذا هو هذه هي النتيجه النهائيه تاع الركن تاعي تاع القهوه. بربي ان شاء الله راني رايحه نزيد نشري يعني درت فيه تاني حوايج واحد اخرين. فقط هنايا الفيديو كنت فت وصورته وراني قاعده نبارطاجي فيه معكم. مره اخرى ان شاء الله تزيدوا تشوفوا معايا حوايج واحد اخرى. لهنايا انايا درت تيزان تاع الكركدي. الكركدي البنات انا نموت عليه. كيما راكم تشوفوا استعملت هنايا مباشره من الكافيتير المسخون. ويعني مباشرة يعطيكم أروع تيزان تقدروا تشربوها سخونة. الله الله تهديو بها أعصابكم وتعاودوا تربروني الخدمة نتاعكم. عطيوني فقط رايكم في الغونجمون هذا اللي شريته يعني ونظمت فيه لي تيزان تاوعي. هذه هي. نتمنى انه الركن تاعي تاع القهوه يكون ان شاء الله يعجبكم. وبربي ان شاء الله تزيدوا تشوفوا معايا حوايج واحد اخرين.
ودركا رايحة ندير معاكم الغدا. كيما راكم تشوفوا البنات راني درت الطعام راني استعملت هذاك الطعام الرقيق تاع عمر بن عمر، هذاك اللي الساشي نتاعو خضر. انا تقريبا هذاك هو الطعام يعني اللي نستعمله، الا اذا الزوج راح قضى وحده يعني وبدا كو تعرفوا ساعه ساعه يخي يبدا الحاجه اللي تجي قدامه يهزها ويجيني. المهم يعني الاكثريه نستعمل انايا الطعام هذاك الرقيق تاع عمر بن عمر. لهنايا دهنته بقطرات فقط نتاع الزيت، ونولي يعني نديرو بالماء ونبقى نحرك فيه، ما نحبسش ما نتوقفش باه ما يتكتلش في بعضه. نبقى هكا نضيف له الماء كيما راكم قاعدين تشوفوا، نبقى نحرك فيه بيدي باش ما يتكتلش نهائيا وما يلصقش خلاص في بعضه. صدقوني يعطيكم نتيجه رائعه مع التفوار مع يعني يعطيكم نتيجه روعه. لهنايا المرق تاعي كنت ديجا درتو باللحم والدجاج. النعمه هذه تاعي راح نديرها باللحم والدجاج. نستعمل تاني الخضر اللي عندي كامل في الفريجيدار انا نستعملها في الطعام. مام دركا وقت الكابويه يا البنات، مام هكا كي تكون عندي الكابويه في الدار نستعملها في الطعام. والله النعمه احنا نقولوا لها النعمه على كل حال، تجي واحد البنه خطيره وخرافيه. لهنايا حطيت الفلفل تاعي يتقلى ورحت من جهه واحده اخرى نقشر في الخضره. درت جريوات، درت السناريه، درت الخردل تاني عندي حبه تاع بسباس قسمتها على 4 وحطيتها. والحاجه اللي دارت اضافه يعني خرافيه وبنه كي نقول لكم ما كانش للمرقه تاعي هي البطاطا قرنون. قشرتها كانوا عندي هكا حبات فقط فضلوا لي من الوصفه اللي درتها معكم من الفيديو اللي فات. البنات اللي راطات الوصفه راي راطات يعني صدقوني البطاطا هذه قرنون ولا البطاطا ترفاس راهي بنتها ما كانش زيها وفيها فوائد كبيره. ننصحكم راهو وقتها. انا اللي هنايا درتها في المرق تاعي تاع الطعام، عطاتني واحد البنه صدقوني للطعام تاعي جاب بنين ما شاء الله. هذه هي نخلي هنايا الخضره تاعي في الماء. نصفي يعني دوكا حنصفيها باش نرميها في المرق نتاعي. صفيت الدجاج. اللحم نخليه يكمل يطيب حتى نزيد تكمل الطيب الخضره باش يطيب لي زبده. والدجاج اللي طاب لي نحيه ونديه للاير فراير نحمره. يعني راني اختصرت لكم كامل المراحل بيسك حبيت نهدر معكم على حاجه مهمه بزاف واللي هي صوره البقره. جاوني عليها بزاف تساؤلات المره اللي فاتت البنات كي كنت قاعده نهدر معكم هدرت على الاستغفار ومع هكا الهدره وكامل نسيت اني نكمل نزيد نهدر على صوره البقره. شوفوا حبيباتي صدقوني انا صورة البقرة راني معتمدتها وكامل راكم تسألوا علاه راني معتمدتها في حياتي وش هي التغيرات اللي راني انا شخصيا شفتهم. يعني شوفوا البنات بالنسبة لصورة البقرة الفضل نتاعها والبركة تاعها في البيت راهي عظيمة. ومشي لازم كي تكونوا تقراو في صورة البقرة. هنايا راني حنوجد الطابلة نجبد السيرفيس نتاعي. المهم كلش رايح يعدي على عينيكم وتشوفوه معايا. نكمل نهدر معكم في هذا الموضوع المهم. وصورة البقرة البنات راهي مشي رايحه تنزل عليكم مال قارون. يعني انت تقراي سوره البقره ومطبقه يديك هكا والمال يطيح على راسك، لا مش من هذه الناحيه نهائيا. سوره البقره الفضل نتاعها راه رايح يعود على الراحه، سكينه، هدوء نفسي، استقرار في البيت. تلقاي المشاكل تقل وينزل في قلب هذاك القارئ تاع سوره البقره واللي راهو مداوم عليها قناعه ورضا بالشي اللي يعطاه له ربي مهما يكون قليل. تلقاي هذاك الانسان ديما قانع وراضي والمصائب تاعو يجيو يهونوا عليه. يعني ما تكون المصيبه كبيره وهي راي مصيبه وهذاك الانسان راهو يشوف فيها حاجه بسيطه ويعالجها في كما يقول لك في رمشه عين. يعني يلقى لها العلاج نتاعها في رمشه من العين. علاه لانه في حاله استقرار، في حاله هدوء، ما اعصابه ماهيش تالفه. بالكم يا خي البنات بلا ما نقول لكم انه الانسان اللي يكون اعصابه تالفه يكون في حاله توتر وحاله قلق عن بالكم ما من المشكل تاعو ما يقدرش يلقى له حل. هذا هو يعني وش حبيت نقول لكم البنات باختصار. صدقوني فضل سورة البقرة راهو عظيم. بركة عظيمة. قناعة، رضا بالشي اللي يعطاه لنا ربي مهما يكون قليل ربي يبارك لنا فيه ويوفي ويكفي. هذا وش نقدر نقول لكم بالنسبة للقراءة تاعها. عن بالكم سورة البقرة البنات راهي فيها 283 آية و83 ولا 84 آية. تقدروا تقسموها على النص تقراوه الصباح والنص تقراوه في الليل مثلا. وحده كما نقولوا كملت صلات خلاص كملت كلش حكمت بلاصتها تجبد تكمل النص اللي بقى لها.
هذه بالنسبة للناس كيما نقولوا اللي ما يقدروش، اللي ما عندهمش الوقت. يقدر تاني الزوجة تقرا النص الصباح والزوج يكمل النص العشية كي يدخل. هذه هي. كاين ازواج سبحان الله كيعودوا متفاهمين يقسموا بيناتهم سورة البقرة، هو يقرا الزوج يقرا النص والزوجة تقرا النص. المهم هذه على حساب الظروف نتاعكم وانتم واش تقدروا. كاين اللي يروح بها مرتين في النهار، يعني كل واحد واش يقدر. وعلى قد ما تقراوها على قد ما تبان عليكم هذيك البركة وهذاك الفضل. سورة البقرة أخذها بركة وتركها حسرة، ولا يستطيعها بطلة. البطلة هما السحرة، الناس اللي تسحر، الناس اللي تريد بكم السوء، ما يقدروش عليكم، لأنه ديما يكون عليكم غلاف، ما يقدروش يشوفوكم. هذا هو فضل أخذ سورة البقرة بإذن الله تعالى. عم بالكم سورة البقرة مع الأذكار تاع الصباح والمساء، مع الاستغفار، مع الصلاة والسلام على الرسول الكريم. وقولوا لي لكان تصيبكم حاجة والله يصرى بكم سوء، ولو كان تاكلوا طرف خبز الصباح وطرف خبز العشية. صدقوني حبيباتي فضلها عظيم. ماذا بيا ان شاء الله كامل ديروها هكا، تبقوها في حياتكم. انا كنت من الناس اللي ما تقراش، انا وحده يعني كنت من الناس اللي ما يقراوش وما على بالهمش بهذا الشيء، ولكن من نهار بديتها وضبط عليها انا في نفسيه. ما نقولكمش طاح عليا مال قارون، ما هيش نهائيا من الناحيه هذه، ولكن تنزل فيكم واحد الهدوء وواحد السكينة وواحد القناعة وواحد الراحة النفسية، والمشاكل تاعكم كاملة تهون. صدقوني تهون عليكم كامل المشاكل نتاعكم، وتولي وتشوفوا فيها مشاكل صغيرة وتعالجوها بكل ارتياحية، بكل ثقة في النفس. سبحان الله، هذا الشيء من عند ربي سبحانه. ماذا بي ان شاء الله نكون افدتكم حبيباتي بهذه الهمسة، وكيما خرجت من القلب الصافي ان شاء الله توصل لقلوبكم، وان شاء الله تطبقوا هذا الكلام ان شاء الله ويخرج عليكم بالخير يا رب العالمين. هنايا كما راكم تشوفوا يا الغاليات خرجت، هاو جواد امامكم، هذا هو وليدي، ربي يحفظه ان شاء الله يا رب العالمين، ويحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم. رحت لهنايا كما راكم تشوفوا القصر المعارض، درت لكم هكا جوله خفيفه. كاين الله يبارك الخير والخمير وعليكم وعلى سوارتكم، يعني اللي قادر عنده ما يشري. واش نقول لكم، شوفوا الحاجه اللي غاليه هما هذوك الروايات، وكل حاجه راهي هنايا متوفره، راهي اصليه، كلش راهو اصلي. النسخ اللي تشريوها كامل راهي اصليه، وانايا الحمد لله يا ربي وفقني لهذا الثلاثي الخطير اللي راكم قاعدين تشوفوا فيه. شريتهم من الجناح المصري، هذا اللي راني قاعده نصور لكم فيه درك تشوفوه، دار الجنى للنشر والتوزيع، نسخ اصليه بيان سور لهنا في قصر المعارض. هذه هي الحاجه المهمه في معرض الكتاب، انكم تشريوا النسخه الاصليه، يعني ضامنين انه الكتاب تاعكم ما فيه لا زياده ولا نقصان. هذا مكان درك تشوفون بعد لي ليفر تاعي اللي شريتهم، اللي هنايا راني في ستان وين كاين اسباس انفون. ها هي البي 27 راهي باينه، هي كاينه الا وكاينه البي وكاينه السي وكاينه الدي. درك نشارككم الكتب على كل حال. يعني كان الغاشي بسم الله ما شاء الله. لهنا ثاني مدايرين هاد لي طونط البرا، لهداك الحوايج تراديسيونيل، يعني واللي حب يشري ثاني كلش متوفر ما شاء الله. الماكله ثاني متوفره كلش كاين. لهنا خديت لكم هكا صوره، شفتوا الغاشي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. لهنا نشارككم فقط الكتب. بالنسبه للروايات البنات ما فيهاش حاجه كبيره، الروايات ما فيهمش حاجه كبيره، يكون اختيار كما نقولوا تاع ولادكم مش يحبوا يختاروا. المهم الروايه ما يكونوش فيها كما نقولوا كلمات هكا ما تخل بالحياة، والله كم تعرفوا. المهم هذا هو الحاجة المهمة. الروايات رايحين يزيدوا لهم في الرصيد اللغوي تاعهم. اما بالنسبه للكتب هذوك ما نحكي لكمش، يعني حاجه هذو الروايات راهم تاع السعوديين، تاع السعوديه تلقاهم متوفرين في السعوديه والامارات، وكاين الروايه الاخرى متوفره تاني في مصر، السعوديه والامارات ومصر. الكتب الاخرى اللي شريتهم اللي فعلا راهم مهمين نقراهم انا ويقراوهم ان شاء الله وليداتي، فاتتني صلاة وزاد ولكنود. هذه الكتب قمة في الروعة. هذا فاتتني صلاة، هذا يعلمكم حبيباتي كيفاش تروحوا لصلاتكم وانتوما بحب،
بحب، ماشي ديروها لانها مفروضه. كيما نقولوا هكا ساعات نروحوا نصليو لانه فرض لازم نديروه. وشوفوا هنا واش مكتوب فيه، باللي راهو الكتاب هذا راهو ترجموه ل 45 لغه، والكتاب الاكثر مبيعا يعني في الكتب، هذا هو هذه هي النسخه الاكثر مبيعا. بالنسبه للكتاب هذا زاد، هذا يعلمكم كيفاه تملكوا، نتوما تملكوا الشيء، ماشي هذاك الشيء هو اللي يملككم. يعني ما يغركم لا مال ولا جاه ولا أي حاجة، تزود فإن خير الزاد التقوى. أنا صراحةً مازلت البنات ما قريتهمش، إن شاء الله نقراهم ونزيد نشارككم المحتوى تاعهم. هذا ما كان نقول لكم، إن شاء الله حبيباتي يكون المحتوى تاعي تاع الفيديو نال إعجابكم. وقبل ما نختم فقط معكم، تاني شريت هكا لوليدي الصغير يعني هكا كتب باش نقدر هكا نعطيله يقرا منهم بكل سهولة، فقط هذا ما كان. شريت له كراس القسم تاني فيه تمارين ما شاء الله. شريت له هذاك تاع أستاذي معي، تاع أستاذي معي في اللغة العربية. أستاذي معي كاين غير في اللغة العربية كما قلت لكم. وهذا هو محتوى الفيديو، نتمنى من كل قلبي انه يكون نال اعجابكم. فيديو يعني متنوع حرفيا، نتمنى انكم تمدوا لي رايكم فيه، تخليوا لي اكبر عدد من لي جيم، من البارتاج، من التعاليق. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى الملتقى ان شاء الله.